السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي أصدقاء مدزينر. اليوم أصدقائي معنا هذه الشاشة، شاشة ال جي 26 بوصة LCD بها مشكل أصدقائي. سوف أوريكم، سوف نوصلها بالكهرباء. بسم الله، أوصلناها بالكهرباء وكما تلاحظون لا يوجد أي شيء، لا تستجيب أصدقائي للكهرباء. حسن نفتح الشاشة أصدقائي ونرى سبب العطل، ينتظروني. إذا أصدقائي الكرام لقد عدنا، وكما تلاحظون هذه الشاشة من الداخل. هذه لوحة الباور، المذر بورد والانفرتر أصدقائي، ولا ننسى التيكون. واضح؟ حسن أصدقائي. إذا هي الآن أصدقائي موصلة بالكهرباء. الوهلة الأولى أصدقائي بطبيعة الحال هو نبدأ بالفحص بالعين المجردة قبل أن نبدأ بالقياسات. الوهلة الأولى أصدقائي لاحظت بأنه يوجد 2 من المكثفات منتفخين. واضح؟ هذا المكثف وهذا المكثف أصدقائي. سوف أقوم بتقريب الصورة أكثر حتى تتوضح إليكم. أظن بأنه هكذا جيد. يا أصدقائي، هذا المكثف وهذا المكثف منتفخين. بالنسبة لهذا المكثف أصدقائي سوف أرى ماذا مكتوب عليه. 10 فولت 2200 ميكرو أصدقائي. 10 فولت 2200 ميكرو. وبالنسبة لهذا 10 فولت 3300 ميكرو. 10 فولت 1200 وواحد 3300. حسن أصدقائي، سأقوم بقياس صغير حتى أرى هل الباور بها فولت أم لا أصدقائي. بطبيعة الحال سوف نتوجه مباشرة إلى المكثف الرئيسي أصدقائي ونرى هل يوجد فولت أم لا. بسم الله، على وضع الدي سي. كما تلاحظون أصدقائي هناك 395 فولت. بتحب بالماينس لأني أنا البروب قلب يا أصدقائي. 397 فولت أصدقائي، يعني بأن الباور موجودة، الفيوز سليم، الفيرستور سليم، والقنطرة سليمة، والباور تصل إلى هنا. حسن أصدقائي، بنسبة فلنقول 99% سيكون العطل مكثفات أصدقائي. سوف نقوم بنزع اللوحة. إذا أصدقائي الكرام لقد قمت بإرجاع كل شيء إلى مكانه، وبطبيعة الحال لو لاحظتم لقد قمت بفحص
الديودات شوتكي التي كانت متصلة بالمكثفات. واضح؟ لعل وعسى أن يكون بهم شورت. واضح أصدقائي؟ إذن سوف الآن نوصل التلفاز بالكهرباء. بسم الله، وصلناه أصدقائي بالكهرباء، ونرى إن كانت يوجد هناك استجابة. حسنا أصدقائي، سوف أقوم بقلب الشاشة. بسم الله. بسم الله. بطبيعة الحال أصدقائي كما تلاحظون هاي كل شيء أصدقائي جيد. واضح؟ لقد اشتغلت الشاشة أصدقائي. واضح؟ أشكركم أصدقائي على حسن المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة جديدة. إلى اللقاء أصدقائي.